Alors سي غالوني، يا سي غالوني، فهمنا دروك واش رانا هنا عند الحاشية تاع الواد تاع la Toma هكا ياك. درك هنا رانا عندي une trappe، هذه la première trappe وهذا la deuxième trappe، ياك؟ c'est bien ça. خبرني واش الماء راه درك يفوت لل lac ولا مازال؟ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تقبل الله صيامنا، الرحمة للشهداء والشفاء العاجل لمرضانا. الحمد لله، الله سبحانه وتعالى ما بخلناش بهذه الأمطار اللي راها جات فاتحة خير للسكان ولاية بلعباس، وفي نفس الوقت الخير للبحيرة محمد علي. اللي اليوم رانا نشوفوا راه كاين ان شاء الله كاين كمية الامطار اللي راها كثيرة اللي راها رايحة تدخل ان شاء الله. واه. وحنا يعني العملية تاعنا دائما رانا نقوموا بها هذه بصفة تطوعية كما ذكرنا، كما صورنا المرة اللي فاتت. شفناها في الصفحة تاعنا. نشكر الاخ اللي دائما عباس دائما ناشط في هذا الميدان، عباس وراد. وعباس وراد. ولكن الشيء اللي دائما راني نركز عليه ان شوفوا هذه كمية تاع الامطار، يعني هذا ماء عذب. نتمنوا ان شاء الله ان الولاية تاع بلعباس انها تستفاد منه، على خاطر هذا كمية تقريبا ملايير وملايير من الامطار المكعبه راح تروح هباء منثورا. نتمنى ان كما الاخ الشيخ عباس انا نتكلم بمناسبات كثيرة ان هذه كمية الامطار انها تستفاد منها ولاية بلعباس. احنا ما راناش مثلا الفائدة الاولى لينا، الفائدة الاولى هذا سكان، هذا راه عندنا des plans d'eau، راه عندنا des plans d'eau، le lac سي محمد بن علي، عندنا barrage بارك خاصهم يتعمروا plus de 20 millions، plus de 20 millions، اكثر من 20 مليون متر مكعب. يعني شوف تصوروا هنايا باش الناس تشوف، باش الناس تشوف. رانا يعني هنا رانا في الخطر، هنا رانا في الخطر. الحمد لله، يعني الحمد لله رانا نشوفوا باللي حنا شوفوا وين رانا واصلين، نشوف الماء وين راه واصل وكيفاش راه يدير. تشاوا l'entretien de واد مكرة est indispensable et nécessaire. وفي نفس الوقت نشكروا يعني نعطيهم تحية لعمال اونا اللي قالوا يعني داروا مبادرة نقول واد، نقول واد، بارك الله فيهم. ولكن يليق المتابعة، يليق المتابعة حتى حق المواطن ما يلاقلاش ثاني يبدا يعني يقيس في هذه الاوساخ، في هذه القمامات يعني في الواد. هذا الواد راه فايده يعني لصحة المواطن، فايده للبيئة، فايده للزراعة. يعني هنا خاصنا نفهموا باللي هذا يعني من فضل الله راه جانا هذا الخير، ياك؟ هذا الغيث نستغلوه ونستفادوا منه كاع. راك تشوف هاد القرى هادو ما جاش وحدهم، راك تشوف فيهم كاع كيفاش راهم دايرين. حنا واش نطلبوا؟ نقولوا الحمد لله، نقولوا الحمد لله ونتمنوا الخير. والليلة في الليل ان شاء الله الرحمن الرحيم كذلك راه كاينه تكون امطار غزيرة يعني في الهضاب العليا، ان شاء الله الرحمن الرحيم نستفادوا منهم. ولا واش قلت؟ بارك الله فيكم. دائما نركز على العمل التطوعي، الانسان من يتطوع ما يعني ما احنا ربما رانا نصوروا في هذا المنظر، ولكن كاين مناظر واحد اخرين. الانسان كي يتطوع في سبيل الله ويدير باللي الناس، كاين الناس اللي راهم يستنوا الخير، هذا الخير هذا خير. الانسان كي يدير الخير ما يعداش، ولا الانسان الخير يديره في سبيل الله. رانا متطوعين الولاية تاعنا. Exactement. صح، احنا عندنا خدمة غادي نقوموها في البحيرة. راه غادي نروحوا معاكم للبحيره، ولكن قدام ما نروحوا هنا رانا مازال في الواد. حنا باغي نروحوا دوك نشوفوا العمل تاعنا تاع la vanne، ça y est كملناه، راها محلولة باش ان شاء الله تفوت الواد مكرة، ça y est خلاص. خلاص دوك نقدروا نروحوا la Toma مليح نشوفوها، d'accord. هذه قلت لك عليها المرة اللي فاتت. لا هذه مهرسه. شوف كيف بلعه. هي جيب هذه عام شوف هذا ماشي يجي بزاف. لا ما راش يجي كاع، ما راش يفوت. بالعملية ما نهضروش حاجة اللي ما نعرفوها، هذا يفوت normalement، هذه ما راش كاين، هذه اللي يكون راه كاين غادي يجوا ينقوا من هيك. Donc ce qui fait que تما هذاك tout ce qui a été charrié par كي ولا يعني il a bouché la trappe، d'accord. كاين ما يفوت. صباح كان نقاوها وكان يفوت ومن بعد نرجعوا. عاود ثاني واه. Donc يسمى شكون هما هذا يعني le rôle de l'ONA ها؟ C'est le rôle de l'ONA، c'est حميد responsable هنا يعني chef de service de l'hydraulique. كي راكم معايا لاباس؟ Ça va؟ C'est le rôle de tout le monde هنا. De tout le monde, exactement. واه. Mais beaucoup plus maintenant pour le nettoiement تاع On a chargé l'ONA باش nettoyer دروك. راهم جايين. راهم جايين دروك. كانوا هنا الصباح وغادي يروحوا. راهم جايين. Ben vraiment هذا يعني محسوب هذا خير راه جاي خير خير تاع ربي كاع. ياك الحمد لله اللي كنتوا انتم ثاني كذلك في الاستماع للمواطنين والمصالح تاعكم اللي كانوا يعني في الهضاب العليا، وعلموكم باللي يا ودي راها جاية حمله كبيرة تاع يعني تاع فيضانات، ماذا بكم تاخذوا الاجراءات التامة والكامله باش تستقبلوا هذه المياه وتروح تفوت يعني البحيرات سيدي محمد بن علي هي الاولى اساسيا. واش قد تقول لي تزيد تعبر على هذا؟ الهدف من هذا الاخر هو تموين بحيرة سيدي محمد بن علي بمياه الامطار خير ما تروح كما نقول لك في la nature. في la nature. ان شاء الله. C'est ce qui Le but, c'est d'alimenter le lac de Sidi Mohamed Ben Ali au lieu de. Mais la première crue, les premiers. Les premières crues دائما يروحوا parce que علاش elles charrient كاع les eaux usées هذوك وكل شيء. Ils étaient pollués, donc دروك راهم جايين جماعة تاع l'ONA يعاودوا يديروا la même opération اللي داروها الصباح ون alimenter Et je pense que elle va être c'est des qui vont veiller على هاد l'opération parce que علاش الشجلاخ اللي راه كاين واللي راه جاي تاع القروع تاع الصوجر وكل شيء qui a été charrié تما، وهذاك هو اللي يغبن يعني les trappes باش يفوتوا الماء. يفوتوا الماء. Donc راهم جايين وباذن الله وغادي يقعدوا كاع اليوم mobilisés. Mobilisés. بارك الله فيك. En plus des جماعة تاع البلدية ثاني راهم جايين. راهم جايين ثاني معاهم. بارك الله فيك، شكرا. هيا سي غالوني دروك واش هو هذيك.